14 سنة في حالة من الاكتئاب المستمر. وكوكب فعلا غير صالحة للاستخدام الآدمي. لما تركز في القصة بتاعتها مش هتفهم هي عملت كل ده ليه، ولا حتى في حاجة بتقول هي استفادت ايه. ونقولها تاني، حياة زوجية بدون حب واحترام ملهاش أي لازمة. سلام عليكم. هاتفك يريد أن يريك أولم تريد، منصة تداول تحصل من خلالها على المزيد من أول لحظة. اشحن رصيد حسابك واحصل على بونص تصل إلى 100%. تداول الحقيقي، وهي فعلا كوكب. تحس لما تسمع قصتها ان ملهاش اي علاقة بالبشر اللي عايشين على الارض. ولو عايز تعرف الشخصية اللي ممكن تكرهك في حياتك وصعب تفهم دماغها فيها ايه، هتكون كوكب دي اكبر مثال على كده. كوكب في القصة الكاملة بالمشهد قبل الاخير اللي في القصه. بس هنرجع نشرح المشهد قبل الاخير ده تاني، بس بشويه تفاصيل زياده، وده علشان بس ما نتلخبطش دلوقتي. المشهد يبدا الساعه 2 بالليل. راجل وست رايحين مستشفى العام اللي في المطريه، ومعاهم طفله صغيره عندها 12 سنه، والطفله دي فاقده للوعي تماما. هدومها نظيفه وواضح انها واخده شاور قبل ما تيجي المستشفى على طول. والست اللي معاها دي بتقول انها والدتها، وان بنتها كلت حاجه غالبا مسممه، وبعد ما كلت وقعت وفقدت الوعي على طول. المشكله بقى ان الفريق الطبي لما فحص البنت دي لقاها اصلا متوفيه، ولما فحصوا جسمها كويس اكتشفوا ان في اثار كتير تخليهم يشكوا فيهم. والشك ده اصلا كان من البدايه، لان الراجل والست دي وهم داخلين الطوارئ كان باين عليهم جدا التوتر والارتباك. ولما الفريق الطبي بلغهم ان البنت متوفيه، الراجل والست دي حاولوا يهربوا من المستشفى، بس الفريق الطبي وفريق الامن اللي موجود جوه المستشفى اتحفظوا على الراجل والست دي لحد ما يوصل رجال الامن. وبعد مده قليله يوصل رجال الامن على المستشفى ويعاينوا جثه البنت دي، وبعد المعاينه على طول يتاكدوا ان لا يمكن الراجل والست اللي جابوا الطفله يكونوا اصلا بني ادمين. كوكب دي عندها 32 سنه. ولحد هنا هنقف شويه ونرجع نحكي قصه كوكب من المشهد الاول، تحديدا قبل ما تتجوز الراجل الطيب اللي اسمه هادي. والكلام ده كان من 14 سنه، 2008 في المطريه وفي منطقه اسمها العقاد. هادي شاب محترم جدا ومن عيله طول عمرها معروف انهم في حالهم. وهادي ده شغال في التجاره الحره وبيراعي ربنا جدا في رزقه واكل عيشه، وعايش وسط عيلته هناك في بيت بناه والده قبل ما يتوفى على طول. والبيت ده ساكن فيه هادي واخواته كمان. وفي نفس السنه دي هادي قرر انه يتجوز بنت منطقته كوكب، واللي كان عندها في الوقت ده 18 سنه. وكوكب من عيله طيبه جدا واهلها ناس غلابه ومعروفين انهم ولاد حلال. انما كوكب كانت حاجه تانية خالص، شخصيه متمرده جدا وطول الوقت مش عاجبها اي حاجه، هي بس اللي بتفهم وكل اللي حواليها مش صح. وشخصيتها كانت قويه جدا وملامحها جميله. وهادي بالنسبه لها كعريس لقطه، وده لان راجل محترم وابن ناس وعايش في ظروف كويسه. ولان هادي كان جاهز ماديا ففي نفس السنه دي اتجوزوا على طول. ومن بدايه الجواز كوكب بتنتقد اي حاجه بيعملها هادي، وبتنتقد علاقته بالناس وعلاقته في الشغل، حتى علاقته باهله. ويا اما يعمل اللي كوكب عايزاه يا اما يبقى غلط. وفي الحاله دي هادي هيعيش في نكد طالما ما وافقش. والغريب في الموضوع ان هادي كان ساكت وكان موافق على اي حاجه بتقولها كوكب. عنده اقتناع داخلي ان الست دي بتقول كل الكلام صح، مع ان ما عندهاش اي اماره بتقول كده. طيب على الاقل هادي نجح في شغله وكان ناجح في شكل علاقته باهله، انما كوكب كان علاقتها باهلها وحشه جدا وما عندهاش صحاب، وعايشه في عالم خلينا نوصفه انه عالم شبه سري. وبعد سنتين من الجواز ربنا يرزقهم باول طفله وسموها جنى، والطفله دي بقت اهم حاجه في حياه هادي. بس المشكله ان هادي كان حاسس طول الوقت انه غلط، وده لان كوكب عندها قدره غير عاديه في انها تكره الانسان في نفسه. وللاسف بعد شويه قدرت تسيطر على تفكير هادي وتخلي علاقته باهله تبقى وحشه جدا، مع ان اهله علاقتهم بيه كانت كويسه وكانوا في حالهم. وده لان كوكب طول الوقت كانت بتقول له انهم حاقدين عليه وانهم باصين له في كل حاجه. والزن على الودان امر من السحر. ويمر سنتين كمان وربنا يرزقهم بالمولوده الثانيه،
وسموها فرح. يعني كده كوكب وهادي عندهم جنى وفرح، وبقت جنى وفرح اهم حاجه عند هادي، مستعد يستحمل النكد اللي بيشوفه طول الوقت علشان خاطر ولاده. ومستوى الاعتراض والنقد على تصرفات هادي كانت صعبه قوي. تخيل كده طول الوقت حد عمال يقول لك انت غلط وبتتصرف غلط، ده مهما كان انت بتحب اللي قدامك اكيد هتوصل لمرحله وهتقفل منه خالص. وهادي كان شايف ان مفيش اي حاجه بتفرق معاه، عمل زي ما عملش. ورغم حاله الاكتئاب اللي كانت عند هادي بس كان ساكت علشان فعلا كان متاكد ان لو حصل له حاجه البنات دي مش هتلاقي حد يقف جنبها، وده لان كوكب كانت بتعامل بناتها الاتنين بطريقه وحشه جدا. يعني هادي كان خايف على بناته من امهم. وسنه ورا التانيه هادي يبان عليه انه بقى راجل عجوز من كتر الهم والنكد والاكتئاب اللي عايش فيه. ربنا يكفينا شر الشخصيات اللي بتكرهنا في نفسنا. وتمر على الجوازه 10 سنين كاملين، وطول ال10 سنين دول هادي عمره ما نام مرتاح ولا نام مبسوط، طول الوقت خايف على بناته من امهم. وكوكب زي ما هي النكد ماسك فيها وعمرها ما اتغيرت، لدرجه انها لما كانت بتنزل من غير ما تقول لحد، لو بس هادي فكر يسالها كنت فين، كانت بتعيشه في نكد اصعب من الاول. ولما يمر ال10 سنين دول جنى يبقى عندها 12 سنه وفرح يبقى عندها 10 سنين، وتمر السنين زي ما قلنا بنفس النكد والاكتئاب لحد ما نوصل لسنه 2022. هادي يرجع من شغله ويدخل ينام، بس للاسف ما يصحاش تاني. هادي توفى وفاه طبيعيه، بس طبعا هو عمره، لكن اكيد النكد والضغط النفسي ممكن ياثروا على البني ادم جدا. تخيل انسان يعيش 14 سنه في نكد مستمر، وكوكب المفروض انها فقدت عشره العمر، دي متجوزه راجل بقالها 14 سنه، بس اللي حصل ان بعد اول شهر من وفاه جوزها عملت مشكله مع اهله، وده لانها بدات تنتقدهم وتبدا تحط رايها في كل حاجه. وطبعا كانت قاعده في نفس الشقه اللي اتجوزت فيها في بيت العيله هي وبناتها الاثنين. وتبدا كوكب تنزل عادي زي ما كانت بتعمل في حياتها قبل كده، بس لما بدات تتاخر كانت بتسيب بناتها الاثنين في الشقه وتقفل عليهم. ولما بدا اهل هادي يسالوها كنت فين او ازاي تسيبي بناتك طول المده دي عادي، اتضايقت جدا ان في حد ممكن يسالها الاسئله دي. الست عاشت 14 سنه ما كانش حد قادر يقول لها انت بتعملي ايه. وبدات تحس كوكب ان اهل هادي هيتحكموا فيها، وعلشان كده رفضت كل الكلام وما كانتش موافقه على اي نصيحه ممكن تسمعها، لان كوكب كانت شايفه ان خوف اهل هادي عليها وعلى البنات ده حاجه غلط، وان كده بيتدخلوا في حياتها مش مجرد نصيحه والناس خايفين عليها. والشهر الثاني على طول من وفاه جوزها تاخد بناتها الاثنين وتقرر تسيب الشقه وتروح تعيش وتقعد في بيت والدتها. وطبعا والدتها ترحب بيها وترحب باحفادها، بس بعد مده قليله والدتها برضه تتضايق لان كوكب على طول خارجه وبرضه سايبه البنات بطريقه وحشه قوي. وعلشان كده والدتها تطلب منها انها تمشي من البيت خالص، يا اما تحترم القواعد وتحترم والدتها يا اما مش عايزه تشوفها هنا. طبعا كوكب برضه ما يعجبهاش الكلام فتمشي من بيت والدتها. خلينا بس مركزين ان كل اللي حصل ده كان مر 3 شهور بس على وفاه جوزها وابو عيالها اللي العشره بينهم اكتر من 14 سنه، بس كوكب ولا فارق معاها. المهم كوكب تنزل من بيت والدتها وتاخد البنتين وتأجر شقه في نفس المنطقه اللي هي المطريه بس في مكان بعيد شويه. بس واضح ان الشقه دي اختيارها ما كانش بالصدفه، لانه بعد اسبوع واحد بس من نقلها في الشقه الجديده دي يظهر شخص في حياتها اسمه طارق، وطارق ده يبقى جارها في نفس البيت اللي اجرت فيه الشقه الجديده وعنده 34 سنه ومش متجوز. والغريب ان بعد اسبوع واحد بس طارق ده يبقى اهم حاجه في حياه كوكب. وفي نفس الوقت كل الجيران تلاحظ ان طارق طول الوقت قاعد في بيت كوكب، وساعتها يعرفوا الناس كلهم ان طارق ده متجوز كوكب. والغريبه كمان ان كوكب كانت بتفهم الناس اللي حواليها كده، وتبدا العلاقه بين طارق وبين كوكب تكبر قوي لدرجه انهم بقوا عايشين زي المتجوزين بالظبط. طب على الاقل اتجوزيه فعلا والموضوع عادي خلص وجوزك مات والعده خلصت، انما لا لازم يعيشوا في الحرام. المهم ان العلاقه القويه دي كان كمان معاها علاقه صعبه جدا، وهي ان طارق كان بيضرب طول الوقت جنى وفرح البنتين الصغيرين بحجه انه بيربيهم. ولما كان الجيران بيسمعوا الصريخ والصويت بتاع البنتين فكانوا بينزلوا يخبطوا على الشقه علشان يحاولوا ينقذوا الطفلتين دول من ايديهم. بس المشكله ان طارق وكوكب كانوا بيزعقوا للجيران ويقولوا لهم انتوا مالكم، الراجل بيربي البنتين. وساعتها كوكب عرفت الجيران ان طارق في مقام والدهم بالظبط. المشكله ان الجيران كانوا بيسمعوا صوت الصريخ لكن محدش فيهم كان عارف ايه اللي بيحصل جوه الشقه لان الباب مقفول ومحدش شايف حاجه. وطبعا محدش متوقع ان في اي تصرفات غير ادميه بتحصل مع طفل عندها 12 سنه او طفل عندها 10 سنين. ويمر 4 شهور على علاقه طارق وكوكب، وفي نفس الوقت يمر 7 شهور على تاريخ وفاه هادي جوزها وابو بناتها. وطول ال4 شهور اللي علاقه طارق وكوكب موجوده فيهم كان طول الوقت صوت صريخ البنتين موجود والجيران كلهم سامعين. وبرضه كل ما حد من الجيران يحاول ينقذ الموقف كان طارق وكانت كوكب بتقول لهم نفس الجمله، محدش يتدخل وان الراجل كتر خيره بيربي البنات.
لحد ما نوصل للمشهد قبل الاخير في القصه دي. بس هنحكي المشهد بتفاصيله الكامله. كوكب وطارق راحوا المستشفى العام الساعه 2 بالليل ودخلوا الطوارئ، وكان معاهم الطفله الصغيره جنى اللي عندها 12 سنه، والطفله مستحميه ومغيره هدومها ودخلت على الطوارئ على اساس انها كلت اكل مسمم وفقدت الوعي. بس الفريق الطبي اول ما شاف الطفله كان عارف انها متوفيه، ولما فحصوا الجثمان كان باين جدا على جسمها اثار التعذيب واثار جروح، وواضح منها انها حاجات جديده، وواضح ان في جروح قديمه جدا. بس اللي يلفت انتباه الفريق الطبي اكتر هو حاله التوتر والارتباك اللي كانت عند طارق وعند كوكب. ولما الفريق الطبي قال لهم ان البنت توفت، الاثنين حاولوا يهربوا فمسكوهم وسيطروا عليهم لحد ما يوصل رجال الامن. وساعتها لما وصل رجال الامن اتعرفوا عليهم وعرفوا ان كوكب دي تبقى والده جنى الطفله اللي ميته جوه، وان طارق ده كتر خيره جارهم واللي مرضاش يسيبها لوحدها. بس طبعا الكلام كان باين لرجال الامن ان كله كده، ويتم القبض عليهم، وده بعد ما رجال الامن عاينوا الجثمان بتاع الطفله جنى، واللي لقوا ان في اثار جروح وضربات وكدمات قويه جدا موجوده في كل الجسم. ده غير ان في اثار موجوده على ايد البنت، فواضح انها كانت مربوطه من ايديها ورجليها. ده غير كمان ان في اثار جرح واضحه جدا في راس البنت. فيتم نقل الجثمان للطب الشرعي ويتم التحفظ على طارق وعلى كوكب. تقرير الطب الشرعي لما طلع كان صادم للكل. احنا بنتكلم عن طفله عندها 12 سنه. التقرير بيقول ان الطفله تعرضت لضرب وتعذيب من فتره طويله، وان معظم الجروح اللي في جسمها بقالها اكتر من 3 شهور، وان في اثار حروق ولسعات غالبا تم استخدام معلقه او جسم معدني، وان في اثار خشب موجوده في فروه الراس وموجوده في بعض اجزاء من الجسم. وده معناه ان الطفله تعرضت للضرب باستخدام عصا خشبيه. والجرح اللي موجود في راس البنت واضح قوي انها اتضربت بعصايه خشب، وده من اثار الخشب اللي موجود في فروه الراس. وان بعد التعذيب اللي البنت دي تعرضت له فقدت كميه كبيره من الدم وفقدت الوعي، وبعدها جالها هبوط حاد في الدوره الدمويه وتوفت. ايه كميه الجبروت دي كلها؟ تعملوا فيها كل ده ليه؟ المهم في نفس الوقت ده تبدا التحقيقات مع كوكب ومع طارق. وطبعا في الاول كانوا بيحاولوا ينكروا اي حاجه، وكوكب كانت بتحاول تقنع رجال الامن ان بنتها كلت حاجه مسممه وان هي دي سبب الوفاه. بس لما واجهوهم رجال الامن بتقرير الطب الشرعي اعترف الاثنين بكل حاجه. ونعرف ساعتها ان كوكب وطارق احقر 2 ممكن تسمع عنهم. والخلاصه ان طارق كان بيربي البنتين بمعرفه امهم، وفي نفس الوقت كانوا مفهمين الجيران ان الاثنين دول متجوزين. بس البنتين كانوا فاهمين وعارفين كويس ان العلاقه بينهم دي مش طبيعيه، بس طبعا مش فاهمين ولا مستوعبين يقولوا لامهم ايه. وطول الوقت اللي فات طارق كان بيعذب البنتين بابشع الطرق. اي حاجه ممكن تحصل في طرق التعذيب الصعبه جدا طارق عملها مع الطفلتين دول، ولا فرق معاه اي حاجه، ولا كوكب حتى في لحظه حست ان بناتها صعبوا عليها. لحد ما نوصل ليوم الجريمه، طارق وكوكب كانوا بيعملوا مع بعض علاقه في نفس الشقه اللي قاعدين فيها، وجنى بنتها اللي عندها 12 سنه تصحى من النوم وتشوفهم في وضع مخل. فساعتها طارق يقرر انه يقوم وانه يضرب البنت علشان ما تفتحش بقها، فيجيب مله السرير اللي هي الخشب اللي موجود تحت المرتبه ويقعد يضرب البنت على جسمها وعلى راسها علشان ما تفتحش بقها. والضرب يفضل مستمر لحد ما مله السرير دي تتكسر على البنت، لحد ما البنت تقع وتفقد الوعي. وساعتها يعرفوا هما الاثنين ان جنى توفت. طيب كوكب تتاثر وتحس ان بنتها راحت منها خالص. كل اللي تفكر فيه انها تاخد البنت على الحمام وتديها دش وهي ميته علشان تغسل اثار الدم والجروح اللي موجوده، وبعدها تلبسها طقم جديد ويطلعوا على المستشفى على اساس ان هم هيقنعوا الفريق الطبي ان البنت اتسممت وماتت ويطلعوا تصريح الدفن. كوكب فعلا ما كانش فارق معاها اي حاجه، المهم انها تنقذ نفسها وتنقذ طارق من حبل المشنقه. وبعد ما يخلص الاثنين اعترافاتهم يتم استدعاء اهل هادي اللي هو والد البنتين علشان يستلموا الطفله فرح اللي ربنا انقذها من ايد الشياطين دول. وفرح اللي عندها 10 سنين اكدت كمان ان هي كانت بتتعذب اكتر من جنى. وبعد التحقيقات ما تخلص يتحكم على طارق وعلى كوكب بالاعدام. ربنا يرحم الطفله جنى اللي شافت اسوأ ايام حياتها على ايد امها، وربنا يرحم هادي جوزها اللي توفى من 7 شهور اللي عاش وقت طويل من عمره